الطاقة. ايه هي الطاقة دي؟ ببساطة جدا، الطاقة هي عبارة عن مجال بنسميه يعني بايوبلازمي او بايو كهرومغناطيسي بيحيط بجسم الانسان. والمجال ده محيط بيه وموجود معاه مستمر، له كذا طبقة، ومسجل فيه معظم الحاجات او كل الحاجات اللي انت بتعملها في حياتك. هدي لو انا مثلا، خليني اعمل رسمة كده سريعة عشان اسهل لكم الدنيا وتبقى الرؤية واضحة وتبقى شايف كويس قوي انا بعمل ايه وتبقى فاهم. لو تخيلنا كده، ده بني ادم. طبعا انا رسمي حلو، ف مش مهم. اللي حاصل ان انا البني ادم ده، عارفين لو جبنا كشاف والكشاف بتبص له اي لمبه قدامك منوره، لو انت بصيت لها هتلاقي اللمبه ليها اطار، وفي نفس الوقت في النور بيبدا يقل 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 الى ان يتلاشى. ده بيسمى الهاله. فكذلك جسد الانسان بيقعد بينتقل من الحاله او بيتدرج من الحاله الماديه الى الحاله الاكثر خفيه او تبقى خفيفه جدا اكثر كثافه اللي احنا بنطلق عليها الطاقه، الى ان تبدا تتلاشى مع بعده عن الجسد. يبقى كل ما بعدت عن الجسد خارج الجسد، كل ما الهاله بدات تقل جدا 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 جدا، الى ان تبقى مش محدش يقدر يكتشفها ولا يحسها ولا يبدا يدرك الاتصال بتاعها، وهي منطلقه الى ما لا نهايه. عشان احنا نظرتنا ماديه، فبنكون شايفين الجسد ونظن لو في اتنين جنب بعض، يعني لو انا رسمت هنا مثلا، هنا واحد اهو وهنا واحد تاني واقفين جنب بعض، احنا بعينينا الماديه بنتخيل ان الاتنين منفصلين، لكن طاقيا دي طاقته بتقل وطاقته بتقل وبيلتقوا مع بعض، فطاقات كل انسان او كل بشري بتأثر في الاخر. ودي خطورة الطاقة. النقطة الخطيرة اللي عايز اوصلها هنا ايه، وهي خطيرة جدا ومهم تركز على اللي انا بقوله. اللي بيحصل ان انت كل سلوك بتعمله بالايد سواء كان سلبي او ايجابي بيتسجل في الهالة القريبة من العضو اللي انت استخدمته في السلوك. حلو كده؟ وبالتالي انا مسكت رفعت ايدي اليمين وضربت حد، المكان او الطاقة اللي حوالين ايدي اليمين بتتلوث بطاقة بنطلق عليها مجازا سوداء. عملت حاجة خير، المجال اللي حوالين الايد بيبقى نقي وبنطلق عليها مجازا الطاقة البيضاء. خلاص كده؟ الايجابية او السلبية يعني. اكلت اكل غير صحي، فالمعدة والاماكن اللي حواليها الطاقة اللي حواليها تبدأ تتلوث وتبقى سيئة جدا. استخدمت حنجرتك في غيبة نميمة كلام سلبي، تبدأ المنطقة اللي حوالين الحنجرة الطاقة السلبية فيها تزداد وتبقى الطاقة السوداء. خلاص؟ بتفكر في افكار سلبية كتير، عايز تأذي حد، عاوز تنتقم من حد، عاوز تقتل حد، بتدعي على حد، تلاقي المنطقة اللي حوالين الدماغ والافكار بتولد طاقة سلبية، تبدأ الهالة من حوالين الدماغ تتلوث بطاقة سلبية. بدأت تبص بعينيك لأشياء لا يحق انك او لا يصح انك تبص عليها، كمثلا سوءات الناس او الاطلاع على حاجات مش من حقك تطلع عليها، بتبدأ الطاقة تتلوث. بتمشي لأماكن الاشياء او اماكن بتعمل بيها سلوكيات سلبيه اثناء سعيك، الطاقه اللي حوالين الرجل وهكذا. فكل اعضاء الجسم بتسجل لحظيا كل سلوكيات انت بتعملها، سواء كانت سلوكيات ايجابيه او كانت سلوكيات سلبيه. وركزوا بقى هنا كويس قوي، وكل المعلومات الدينيه في كل الاديان، هي المفروض ان الدين واحد ولكن بيطلق عليها مجازا الاديان، الشرائع عشان اكون دقيق، في كل الشرائع اللي موجودة الآن على الأرض بتتكلم في أفعالك وجزائك اللي أنت بتعمله. النقطة المهمة اللي عايزك تبقى واخد بالك منها، الحاجات دي بتفضل مسجلة إلى الأبد لا تنتهي. وأنا أزعم إن ده الكتاب بتاعك اللي لما تقوم يوم الحساب أو يوم الآخر ستقرأ كتابك، كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. كله متسجل في الهالة والطاقة المحيطة بالنفس، فكله هيطلع من غير أي كذب أو تحريف أو إلى آخره. وهنبقى البصر عندنا هيكون حديد، وكلمة حديد من التحديد والمحدد، فهيكون دقيق كله كلير واضح، فهتبقى شايف كل أعمالك سيئها وحسنها. النقطة المهمة كمان انك ممكن من نعمة ربنا انك خلال سعيك في الارض ممكن تعمل حاجات تبدل هذه الحسنات الى السيئات الى حسنات او العكس. فمن تسجيل هذه المعلومات كمان اذكر او ازعم ان الاعضاء لما هتيجي
تنطق باللي انت عملته، النطق بتاعها هيكون بيان كل المسجل حواليها باللي انت عملته. وفي اشارات دينية خطيرة، وعايز اركز هنا في معلومة مهم جدا تكون واخد بالك منها. ان في لما الكلام الديني يكون بيتكلم في حاجات هتعمل نقلات نوعية في حياة الناس، بيتعامل مع الناس المؤمنين وبيستخدم معلومات مهم فيها الإيمان مش مهم فيها الشهادة. ايه الفرق بين الشهادة والإيمان؟ الشهادة هو انك تشهد بعينيك وبحواسك الحاجات قدامك علشان تبقى بتعملها، لكن الإيمان بيعتمد على تحليلك، تأملك، تدبرك، تفكرك، فتتكون صورة ذهنية جواك تبني عليها الأكشن بتاعك. عشان كده المؤمنين أعلى درجة بكتير من اللي بيشهدوا حاجات. وهقول معلومة هنا يمكن توضح لكم بعض التعليمات الدينية أو الآيات الدينية هتحل حاجات عندكم إن شاء الله. نفترض أنا دلوقتي بقول لبني آدم أنا عايزك تبدأ كل يوم الصبح تذاكر المعلومات وتعمل الخطة مثلا بالمنظر ده: 1 2 3 الساعة كذا للساعة كذا تذاكر مادة كذا، وبعد ما تذاكرها النهاردة بكرة ربع ساعة راجع المعلومات، وبعد أسبوع 5 دقايق راجع المعلومات عشان تفضل متسجلة في العقل اللاواعي أو الذاكرة طويلة المدى. واديت له سيستم علشان يعمله. هنا أنا قدمت له السيستم إيماني مش شهادة. هو مش هيشهد إن هو عمل كذا حصل له كذا، لازم يؤمن الأول فيتبع السيستم فيشهد النتائج. الانسان بقى اللي ماشي بالشهاده يقول لك يا عم ده كلام نظري، ده كلام انا ما شفتش حاجه. يا عم خليك واقعي. هو مستني الواقع يكون قدامه عشان يتحرك، فهو لا يتعامل بالايمان. ودي العقليه اللي بنسميها العقليه الملحده او العقليه الماديه، وهي منهج مادي انه لا يثق بحاجه ولا يتبع حاجه لما يكون بيشهدها امامه. فالملحد مش مؤمن بالاله لانه لا يشهده امامه. نفس المنهجيه عند المتدينين، مش مؤمن بالطاقه لانه لا يشهدها امامه، فهو بيتعامل بنفس المنهجيه بتاعه الملحدين. فبالتالي الإيمان بيعتمد على حاجة اسمها البرهان، والبرهان أقوى بكتير من الدليل. الدليل معناها بيتشاف بالعين المجردة وبالحواس، وبالتالي اللي بيتعامل بالشهادة عايز يشوف دليل، واللي بيتعامل بالإيمان عاوز برهان. بما أن إذن برهان يعني إيه؟ برهان يعني أقول له هو معقولة كل المخلوقات دي طلعت لوحدها فجأة؟ طيب لو رحت الصين، لو رحت الهند، لو رحت امريكا، هتلاقي نفس السيستم والخلايا في كل المخلوقات واحد، يعني الخالق واحد. طب معقولة بتتحرك لوحدها كده؟ طيب معقولة الكون ده بالدقة دي اتعمل كده؟ فيقعد يجمع هذه البراهين فيطلع له برهان ان في خالق. ده اسمه برهان مش دليل معايا. لكن الدليل معناها انا عندي كاميرا مصورة واحد ماسك سكينة عور حد، ده اسمه دليل بيشهده بالحواس. خلاص كده؟ نرجع بقى للقصة بتاعت الشاب اللي كان بيذاكر. فأنا دلوقتي قلت له معلومات محتاجة إيمان عشان يطبقها وينطلق في حياته. يوم إيه اللي يحصل؟ لا يؤمن. ما يا عم أوكي ماشي خلاص تمام، ويبدأ يتعامل بحالة من عدم الانتباه. يوم يحصل إيه؟ طك، يجيله جزاء عدم المذاكرة. يدخل الامتحان ما يعرفش يحل، يطلع بعد فترة تطلع نتيجة فيلاقي النتيجة طلعت إنه راسب. ركز معايا كده بقى. فساعتها يؤمن ان هو لو كان عمل كذا وكذا وكذا كان نجح، ويؤمن ان النصيحة اللي فلان كان قالها لي يا ريتني عملتها. اهو في الموقف ده ربنا بعت له آية، والآية دي هي الرسوب. وربنا قال يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. فالآيات بتيجي آيات صغيرة وتكبر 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 لغاية واحد يحصل له حادثة، يحصل له مرض خطير، فيبدأ في إنسان بعد ما جاله المرض. لما عملت كورس الطاقة في الأكاديمية أنا شفت قصص بالنسبة لي آيات. شخص منتهي وحياته متدمرة وواصل لأعلى درجات الكانسر، ويا أنا عايز أعمل طاقة بقى. أنت لما الدنيا خربت جاي تتعامل مع الطاقة، لما الدنيا باظت
دول بيكون اقل الاحتماليه من الاستفاده. مش هقول مش هستفيد، بس ده اقل، لان الله اعلم سرعه تنظيفك للطاقه هتبقى هي الاسرع، ولا سرعه سريان المرض مع كميه الطاقه اللي انت مخزنها بقالك سنين. فمعتمد على التطبيق وعلى السرعه وعلى الدقه وعلى طول المده. انت جاي في مرحله نهائيه اخيره، فاهمين اقصد ايه؟ وبالتالي يوم ياتي بعض ايات ربك، خلاص الايمان ما عادش ينفع. كان من الاول محتاج هدوء، محتاج مخمخه. عشان كده الايمان كله حاجات مش ملموسه، ايمان بالملائكه، ايمان باليوم الاخر، بالكتاب. انا ما شفتش ربنا بيدي الرسول الكتاب فانا مؤمن بيه معايا. وبالتالي كل باليوم الاخر، بالقدر، كل دي حاجات ما ينفعش تشاف، وبالتالي هي ايمان. فالايات بتقعد تكبر وتكبر وتكبر لغايه لما تيجي الايه الكبرى، والايات الكبرى ما عادش ينفع تراجع خلاص. اذا ما كنتش امنت من الاول انسى. فانا مهم جدا الفايل ده لو لقيته تقيل على معلوماتك والاستيعاب مش قوي، اسمعه مره واتنين وتشيروا مع اصحابك، اتناقشوا مع بعض. فهمت اقصد ايه؟ الفترات الجايه هبدا ازود اكتر واتكلم عن الطاقه كمان، فاعمل سبسكرايب بحيث تبقى عارف اول ما الفايلات تطلع تكون متابع معانا ان شاء الله. نرجع للصوره اللي احنا رسمينها. فانا دلوقتي دي شكل الهاله زي ما قلت لكم، وده البني ادم جوه بيتسجل فيها كل حاجه هو بيعملها من غير ما يكون واخد باله، ومتسجله معاه وبيحملها طول الوقت. اللي بيحصل بقى من تكرار تسجيل ال الاشياء السلبيه تقعد تتكثف درجه سوادها، تتكثف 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 لغايه ما تبقى سودة جدا. بياكل اكل غير صحي، تقعد الطاقه في المناطق المرتبطه بالمعده تتكثف فيها الطاقة السلبية لغاية ما تكون سودة جدا. تقعد بقى بالايد الشمال، بالعين، بالزور او بالحنجرة، تتكثف كل مكان من تكرار عملك للاشياء السلبية. تقعد تتكثف لغاية ما تبقى الهالة كلها عبارة عن تراكم طاقي كثيف جدا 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 من الطاقات السلبية. الطاقات السلبية دي بقى من تكرار كثافتها لازم يحصل لها تجلي، manifestation، فتبدأ تتجلى بأمراض في الجسد أو الأعضاء القريبة منها. حلو كده؟ بتبدأ تتجلى بشكل مرضي أو بشكل أمراض، لأن الأمراض عبارة عن إيه من الآخر؟ طول ما الهالة نظيفة، الطاقة والغذاء الصحي يعني اللي هو نعتبر نسميها الكهرباء دلوقتي، اللي هو الغذاء الروحي، بيبدأ يبقى بيغذي الخلايا بصورة قوية، فتكون الخلايا حية. وطول ما الخلايا حية مناعتها عالية جدا جدا جدا. لما تبدأ تكثف الطاقة السلبية في الأماكن دي، فبتبدأ تمنع طاقة الحياة للأعضاء المحيطة بيها، فتبدأ المناعة في الأعضاء دي تقل، وبالتالي تبدأ الأمراض تزداد وتهجم عليها، فالخلايا تبدأ تموت أسرع. وبحسب بقى نوع الخلايا ونوع البكتيريا اللي موجودة ونوع المخلوقات اللي ليها مسميات بقى، فيروسات، بكتيريا، أيا كان بقى المسميات الطبية دلوقتي، المهم تبدأ تهجم على الخلايا دي، فتنشأ أنواع الأمراض المختلفة. إذا بديهيا لما أبدأ أنظف هذه الأماكن السوداء اللي فيها طاقات سلبية جديدة، أوتوماتيك هتبدأ تنظف. فلما تبدأ تنظف ترجع ليها طاقة الحياة، ولما ترجع ليها طاقة الحياة تبدأ الخلايا القريبة منها تنشأ فيها الطاقة، فتبدأ تصحصح، وتبقى بعد ما كانت دبلانة تدب فيها الحياة، فالمناعة تعلى، فالخلايا الميتة الجسم يتخلص منها وتنشئ خلايا جديدة. لأن الجسم على طول يوميا خلايا بتموت وخلايا بتنشأ، خلايا بتموت وخلايا بتنشأ. وجسد الإنسان بعد 11 شهر بيكون بالكامل هو جسد جديد، لأنه كل 11 شهر الجسم كله بكل خلاياه بتكون اتجددت. وبالتالي لما تتجدد الخلايا والطاقة إيجابية، كأنك بتاخد جسد جديد. واللي درس طاقة هيلمس ده، ولو تعرفوا ناس درسوا الطاقة هتلاقي كل فترة شكله بيبقى أحسن وخلاياه بتبقى أحسن، وشه بيكون ناضر، صحته قوية، وبتبدأ تدب الصحة والعافية في الجسد. ده على مستوى الجسد. اللي بيحصل كمان من تكرار تراكم هذه الطاقات، انت لما تكون بتنوي نية، احنا بنسميها كده في الكلام اللي بيتكلم عن النوايا، لما تنوي نية بيطلع طاقات من جسدك ترسل إلى الأشياء والأسباب التي ستسهل لك وصولك للنتيجة اللي انت عايزها. بمجرد ما تنوي نية انت عايزها، الطاقة بتطلع من قلبك تعدي عبر الهالة ثم إلى الأشياء اللي انت عايزها. احنا متصلين بكل شيء في الكون. حلو كده؟ زي بالظبط موبايلي الآن متصل بكل موبايلات العالم عن طريق الشبكة اللي اصطلح على تسميتها GSM. فبالتالي واحد في أمريكا بيضرب رقمي، فالرقم بتاعي
بيطلع، او الاشاره بتاعته بتطلع من موبايله للطاقه اللي موجوده اللي اسمها جي اس ام، تقوم لقطه بالموبايل بتاعي فيرن عندي، لان هم كلهم متصلين بكل موبايلات العالم في نفس الوقت، او الانسان كده بالظبط. وبدراسه الانسان تم اختراع الموبايلات والحاجات الكتير اللي بنتكلم فيها، والطاقه الايجابيه والسلبيه هي اساس اختراع الديجيتس اللي هي الزيرو والون، اللي بيها تم اختراع الكمبيوترات والسوفت ويرز والكلام ده كله. يعني السوفت وير لما عرفوا بالزيرو والون يعملوا تركيبات معينه بعدد معين، واللي فاهم برمجه يفهمني كويس قوي، من 011 0101 011 0101 مع تبادل وتوافيق مع الزيرو ال1 تطلع الوان، تطلع اصوات، تطلع صور. تم عمل لما الكمبيوتر كان في بدايته خلوه يطلع اصوات، ثم يطلع الوان، ثم يطلع فيديو مع تبادل وتوافيق بالزيرو والون. فركزوا معايا، لما انا اكون في الطاقة بتاعتي كمان 0 و1 يعني سالب موجب ايجابي سلبي، مع تراكم هذه او المعادلات بتنشئ حاجات صحية جدا جدا جدا، حاجات رائعة جدا، حاجات مبهرة جدا، او بتنشئ اشياء سلبية جدا او امراض خطيرة او حاجات ما كانش حد قبل كده عملها.